ده تجسيد للملحمة كلها للملحمة بالكامل. الكبرى. القصيدة اسمها حبيبتي والبندقية. الضحى والشمس على وجهها في انزواء، غاب الجمال على ثغرها وراح الضياء، لكنها لم تنتحب ولا صراخ ولا بكاء، واتشحت فقط بالسواد الحزين ولم تنس يوما سر البقاء. لم يغب الدليل عن وجهها ولم ينكسر ولم يتوارى أو يستتر، لكنه قد أقام الدليل على أنه هو حقا دليل، فيعلو وجه حبيبة ابتسامة، وتبدو ملامح فجر تهادى بعد أن كاد أن ينحسر. أما الدليل فصار يلملم قرط الحبيبة ويجمع حباته اللؤلؤية من الخبز والحب والبندقية، وأيقن أن الذي قد جرى غريب على وجه معشوقتي، ويرسي حصونا ويبني قصورا ويزرع حبات حلم زكية ليجنيه من يعشقون الحبيبة. ويخبو بعيدا ضياء القمر، ويهوي الدليل صريع الطريق، ولم يبق إلا بقايا انكسار، يمزق صمتا حزينا كئيبا يحاول سفك مخاض النهار. وجاء الذي هو ظل الدليل ولثم بالحب وجه الحبيبة، ولملم كل الذي قد تبقى من الحب والقلب والبندقية، وأعطى القرار. كنت حبة عقد بصدر الحبيبة، كنت حفنة رمل بصحرائها، كنت صخرة تحمل أثقال مدفع، فراشة ضمن أفراد كتيبة، أجوب الخنادق في كل موقع. وفي خندقي كان يسكن معي رفيقاي فخري وأحمد كمال. وأسأل فخري ذا مرة: لماذا بصدرك هذا الصليب؟ فقال بزهو وفخر وطيب: هدية حبي لمعشوقتي وبعد الحج لسينائها. وأخرج من جيبي مصحفا ثم قال: لماذا تحمل هذا الكتاب؟ فقلت: هو الزاد لي والمدد، وأهدي الهلال لمعشوقتي وبعد الحج لسينائها. وعند الظهيرة في الثانية رأيت السماء تعج نسورا تدق الحصون لآل اليهود، ونسمع صرخاتهم في الهواء وعبر الأثير أمام الأسود. ويصرخ فخري ويصرخ أحمد وأصرخ معهم: نريد الهجوم كفانا صمود. يعود النصور لأجوائنا وتزأر مدفعيتنا الثقيلة، تقيم ضبابا من النيران تزلزل أركان كل الأفاعي. سمعت السماء تنادي علينا، وفي أذني صوت الحبيبة تسائلني: كم تقت شوقا لفيروزتي؟ فتدمع عيني ويهتز قلبي، وألمح كم معبرا قد تمدد على سطح كل المياه الحزينة، وأسمع صوت الماضي البعيد، جدي الذي قد حفر القناة بأظفاره يناديني، وقد عز النداء على ثغره. أمن أجل هذا حفرت القناة؟ كلا، حفرت القناة لإسعادكم، حفرت القناة كحصن لكم، كشريان يجري بأجسادكم ويصرخ في أذني: أعبر وامحو النجاسات عنا وطهر، وضم إلى معشوقتينا نسيجا قارب أن ينفصل. أستاذ محمد،